لماذا الصحافة تكره جمال بالماضي؟ ولماذا بالماضي يكره الصحافة؟ بعد المباراة الأخيرة للمنتخب الجزائري أمام نظيره النيجر في تصفية كأس إفريقيا، ظهرت قضية جديدة على الساحة الكروية الجزائرية عنوانها جمال بالماضي والصحافة. عند استلام جمال بالماضي قيادة المنتخب الوطني عام 2018 لم يسلم جمال بالماضي من انتقادات الصحافة الجزائرية حتى بعد تحقيقه كأس إفريقيا عام 2019 بمصر. لم يسلم بالماضي من الانتقادات، وهذا ما جعل بالماضي يكون كرها شديدا للصحافة الجزائرية، حيث وصف بالماضي في عديد المرات بالصحافة الجزائرية بصحافة العار، وهذا ما جعل الصحافة الجزائرية تنتفض في وجه بالماضي وتوجه له الانتقادات في أول فرصة يخسر فيها المنتخب الجزائري. وهناك أسباب كثيرة تراكمت لتخرج لنا قضية جمال بالماضي مع الصحفيين، لكن تبقى مصلحة المنتخب الوطني فوق كل اعتبار، خاصة أن المنتخب الوطني مقبل على كأس إفريقيا وتصفية كأس العالم.